السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد. هنا البنات غادي نوريكم كيفاش تغسلوا الزنجلان. عندي هنايا الزنجلان واحد الكمية عندي انا كثيرة. نتوما البنات اللي بغات تغسل كيلو ولا 2 كيلو تبداو ديروا القياس. البنات، انا عندي هاد السوبيره كبيره، تبداو ديروا تغسلوا نص كيلو بنص كيلو، وتكون سوبيره تكون بيضة باش كتبين لكم داك الحجر وداك الشيء، ولا شي لون مفتوح. صافي البنات، كنخوي الزنجلان ديالي في السوبيره، كنخوي عليه الماء، كنخليها واحد شوية وكنخلي هذا يطلع هكايا ونصفيه بواحد الصفايه. انا عندي الزنجلان، عندي داك ال première، ما عنديش بزاف، ما طلعش ليا بزاف داك الزنجلان. داك الخاوي كنحيدوه بمره. صافي يا البنات، نحيد ليه كاع داك الفوقاني، وتندير هنا واحد الكسكاس وكندير فيه واحد الزيف هكا باش ما يدوسش ليا الزنجلان في دوك التقيبات ديال الكسكاس. ندير واحد الزيف هكا كما كتشوفوا. اللي عندكم نتوما الشبكة رقيقه ما تحتاجوش كاع المنديل. صافي، كنعمر السوبيره وكنخوي، هانتوما كتشوفوا يا البنات. صافي، وكنستمر كنبدا نخوي هذاك الفوقاني ونخلي التحتاني. شفتوا البنات الطريقة كي كندير السوبيره؟ كنديها ونجيبها باش هكا يتخوى ليا الزنجلان. شفتوا يا البنات؟ ونعمر عاوتاني بالماء. ملي كتعمر ليا البرمة كنخويها. شفتوا البنات؟ هي عمرات، شفتوا داك اللون؟ صافي، وكنبدا نخوي بشوية بشوية البنات باش هكا داك الحجر يبقى ليا لتحت. هانتوما الا كيبان لكم، غنعاود عاوتاني نخوي شوية الماء. هانتوما كندير بحال هاد الطريقة هادي، كندي السوبيره ونجيبها. ها هو البنات، شتي الحجر كله هو كيبقى لتحت. الزنجلان كنحيد منه داك الشيء اللي نقي بصبعي. ها نتوما شتي الحجر كاع، داك الحجر كاع تيبقى لينا لتحت. صافي، كنستمر بحال هكا البنات حتى تنكمل الزنجلان ديالي. كنخليه يستقطر واحد الساعة المكانة حتى تيقطر مزيان، تستقطر من الماء. هانتوما البنات كتشوفوا. شتيو البنات الحجر؟ ها هو عن قرب. هو البنات كنطلعو للسطح ديالي، كنخليه يتستقطر واحد الساعة المكانة حتى تينشف مزيان من الماء. هانتوما كتشوفوا هذا راه نشف من الماء لتحت اللي باقي فيه شوية. كنفرش الحصيرة وتنفرش واحد شوية ديال واحد سميتو واحد ليزار. صافي، وكنسرح الزنجلان ديالي حتى كينشف. نتوما يا البنات ممكن تسرحوا في بلاطو اللي عندها كيلو ولا 2 كيلو. انا عندي كمية كثيرة، كندير ليزار وندير الحصيرة. صافي كنشرو مزيان، نسرحو باش هكا يتشمش مزيان. شمشوها البنات، ما تخليوهش هكا فازك باش ما يغملش ليكم، خليوه ينشف مزيان عاد جمعوه. هو البنات شتيو هذاك اللي من التحت راه تيبقى شوية فازك. صافي كنسرحو في ليزار حتى كينشف. كنتمنى يفيدكم هذا الفيديو هذا. اللي ما كتعرفش تغسل الزنجلان تفرج فيه، راه ساهل البنات، غير تبداو ديروا غير القياس، ما تكثروش في السوبيره باش ما يغلبكمش. كنتمنى اللي وصلوا معايا حتى لهنا دير ليا واحد like، دير شي تعليق زوين بحالكم. اللي ما اشتركش في القناة اشترك، مرحبا بها. فرجه ممتعة. شكرا على المتابعة ديالكم البنات، والسلام عليكم.